العملية البحث راهي متواصلة au niveau كيما راكم تشوفوا لهنايا، y a même des gros moyens qui ont été engagés. كيما راكم تشوفوا ال poclain هذوما، كاين وين كاين des zones وين انا مشكين فيهم. كاين حنا parce qu'on ratisse la zone، donc كاين بلاصة par exemple نقدروا نشوفوا داخل les buissons وين كاين الاشجار وكاع هذيك نحوسوا فيهم، وكاين وين كاين الماء يكون شغل شوية profond، شغل تطلب شغل يكون البحث شوية على عمق، وين نسترجعوا les moyens كيما هذو، كيما البيلدوزير وكاع هذيك، باش نقدروا تتم عملية البحث plus efficace. كاين ثلاث نقاط رئيسيه. النقطة اللي انا متواجدين فيها وين كاين مركز القيادة الميداني، والنقطة الاولى كنا وين كان خرجت السياره، والنقطة الثالثة اللي راهي على مستوى براقي. وعلى طول هذه المسافة اللي تلحق حوالي 7 كيلومتر و200، 7 كيلومتر 200، راهم متواجدين اعوان الحماية المدنية بمختلف التخصصات تاعهم. donc عندنا الفرق الراجله اللي تخدم sur les bords تاع la rive، عندنا كذلك فرق الغوص اللي تخدم les plans d'eau والمسطحات المائيه، عندنا الفرق السينوتقنيه والفرق الانقاذ في الاماكن الوعره.